أهلا بكم متابعينا الكرام. ابن قيم الجوزية أو ابن القيم هو فقيه ومحدث ومفسر وعالم مسلم مجتهد، وواحد من أبرز أئمة المذهب الحنبلي في النصف الأول من القرن الثامن الهجري. وقد حصل تحول بحياته العلمية، فأصبح لا يلتزم في آرائه وفتاويه بما جاء في المذهب الحنبلي إلا عن اقتناع وموافقة الدليل من الكتاب والسنة، ثم على آراء الصحابة وآثار السلف، ولهذا يعتبر العلماء أحد المجتهدين. وإليكم بعضا مما اقتبس من كتاباته ومؤلفاته. لو كشف الله الغطاء لعبده وأظهر له كيف يدبر له أموره، وأنه أرحم به من أمه، لذاب قلب العبد محبة لله، ولتقطع قلبه شكرا لله. إذا ترحلت الغيرة من القلب ترحلت منه المحبة، بل ترحل منه الدين كله. قيل في تعريف الحب: هو إيثار المحبوب على جميع المصحوب. كن لما لا ترجو أكثر رجاء منك لما ترجو. من أراد صفاء قلبه فليؤثر الله على شهوته. ما ضرب عبد بعقوبة أعظم من قسوة القلب. وكل ما يصدر عن الله جميل، وإن كنا لا نرى الجمال في المصيبة. لا تعطي الأحداث فوق ما تستحق، ولا تبحث عن قيمتك في أعين الناس. صلاة المنافقين صلاة أبدان لا صلاة قلوب. ما ذكر الله على صعب إلا هان، ولا على مشقة إلا خفت، ولا على شدة إلا زالت، ولا كربة إلا انفرجت. إذا امتزج الماء بالماء امتنع تخليص بعضه من بعضه، وقد تبلغ المحبة بينهما حتى يتألم أحدهما بتألم الآخر. ربما تنام وعشرة الدعوات ترفع لك، من فقير أعنته، أو جائع أطعمته، أو حزين أسعدته، أو مكروب نفست عنه، فلا تستهن بفعل الخير. لو خرج عقلك من سلطان هواك عادت الدولة له. من أعظم الأشياء ضررا على العبد بطالته وفراغه، فإن النفس لا تقعد فارغة، بل إن لم يشغلها بما ينفعها شغلته بما يضره ولا بد. لا تحسب أن نفسك هي التي ساقتك إلى فعل الخيرات، بل اعلم أنك عبد أحبك الله، فلا تفرط في هذه المحبة فينساك. أصعب أنواع الفراق هي أن تفارق روح الإيمان جسدك، فتكون عباداتك مجرد حركات شفوية. الدين كله خلق، فمن فاقك في الخلق فاقك في الدين. قسوة القلب من 4 أشياء إذا جاوزت قد الحاجة: الأكل والنوم والكلام والمخالطة. من تفكر في عواقب الدنيا أخذ الحذر، ومن أيقن بطول الطريق تأهب للسفر. الحب غدير في صحراء ليست عليه جادة، فلهذا قل وارده. الاستغفار وطن للخائفين، ضماد للبائسين، سعادة للتائهين، فرج للمكروبين، غفران للمذنبين. علم ابنك أن يقبلك على رأسك لا على يدك، حتى يتعلم الشموخ والعزة بدلا من أن يتعلم الانحناء والإذلال. كل إنسان في قلبه بذرة خير تحتاج إلى سقاء. ما مضى من الدنيا أحلام، وما بقي منها أماني، والوقت ضائع بينهما.